السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال ان شاء الله. النهارده كده هنعمل برجر خفيف يعني بالفراخ. تمام. انتوا طبعا عارفين اللحمه غاليه وكده هنعمل بالفراخ ان شاء الله. الله المستعان. اول حاجه طبعا الكبه بتاعتي هنزل عليها كده بصدر الفرخه. انا مقطعاه يعني مقطعها شويه. تمام كده عادي، حتت عاديه كده مش مشكله. يعني مثلا دي كده فاهمين. فانا هنزل بقى بالفراخ الاول، اصلها طبعا منضفاها فهنزل بالفراخ الاول. ماشي بعد كده ايه، كده هي فرمه الاول علشان ايه، بسم الله. انتوا شايفين كده. وهنا كده بقى بعد ما خلصت ماشي تمام شايفين، هنزل بقى ايه، كان عندي مثلا حبايه فلفل احمر، شطه، كله هنزل بيه خلاص اهو. ماشي كده كده عندي بصلتين احمر مش مشكله يعني، مع الفراخ بيبقى حلو كده عشان ايه ان شاء الله يتفرق. بس كده هنزل بالخضار تاني وهرجع لكم. انا كده خلصت. هشوف بقى ايه القوام بتاعي. ماشي طبعا هنزل الحوار دي كده، حاسه ان هو لسه عايز ايه سنه كمان. بصوا هعملها اديها فرمه كمان، وبعد كده هننزل بالتوابل اللي هوريها لكم دلوقتي. هرجع لكم تاني بعد ما افرمها واخليها ايه ناعم. بس انا لقيت الجو برد النهارده. ماشي بصوا مش عارفه بس انا نفسي كده. بصوا من هنا بقى ايه، جبت كده شويه زيت. تمام باخد كده. تمام اهي. بصوا عندك بتاعه البرجر اعمليها عايزه كده براحتك فاهماني. بص تمام زي ما انتوا شايفين. بص شايفين، نعمل واحده كمان برضه. عشان ايه ما تلزقش. ثانيه واحده. بس بقى انا عملت كده اربعهم شايفين شكلها فظيع. تمام تعالى اوريكم فيها ايه الزيت دلوقتي. هعمل كام واحده بس ماشي. لو انا حطيتهم كلهم زي ما شايفين واحده كده بعد ما اطلعهم اوريكم النتيجه. خطيره خطيره جدا والله. هنا بقى بصوا لازم نغطيها كويس عشان ايه في الجو الساعة اللي احنا فيه. هنا بصوا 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 حلوة. مش عارفة باينة عندكم ولا لا. بس انا بقلب الصوت. بس زي ما هي كده. ايه خلص الكمية ورا. لازم اعمل ايه فراغات بينهم عشان خلصوا. طلعت
يا دوب واحده هنا. تمام. احنا بقى ايه، جهزنا البصل وجهزنا الفلفل والطماطم، طبعا البطاطس. يلا قولوا لي ايه رايكم. استنى هما بقى بصوا دي عايزه كده. عايزه كده. بصوا العيش. احنا هنخليها احلى من كده.